هسا شنو فقرة القهوة اللي الله لا يحرمنا منها. بس شوفوا المفاجأة، بدنا نعمل قهوة. نو جبنا فناجين جداد. شوفوا الفناجين، طلعوا صرنا زي البني ادمين. بس انا هذا ما بعبي راسي، حتى لو كنت زي البني ادمين بس بعبيش راسي. الفنجان كثير حلو بس حجمه صغير. جبنا فناجين، حدا اجى عنا كاني ماني، مع انه كل جماعتنا اللي بيجوا عنا بحبوا الفناجين الكبار، ما حدا بحب الفناجين الصغار. على طول بس 4، الباقي بدي اخبيه، ما عنديش مكان بالمطبخ احط فناجين. هسه نمخمخ فنجان كهوة، بدي احط الغلاية هون نضل نصب. انا هذا فنجان صغار، شغل مخمخة الواحد بشاي قهوة من الصبح نفكلها. يلا احسن من هسه كم معلقة قهوة حطيت؟ 4.5، 4.5، شوي شوي لأنه إذا انكبيت مشكلة. فقرة القهوة اللي الله لا يحرمنا منها، من الصبح بستناها الفقرة هاي. بضلني من يعني أأجل وأجل لما أخلص هاي، لما أخلص هاي. يا أخي العمر بخلص والشغل ما بيخلص، وش ذا؟ الحمد لله، نحكي الحمد لله أبدا. صلى على سيدنا محمد، خلينا أكسب فيكم أجر. اللهم صل على سيدنا محمد. شو عاملين؟ شربتوا قهوتكم ولا ما شربتوا؟ شو أخباركم؟ زمان ما طمنت عليكم. نوزع القشطة بالتعابي. ليش حاسس إني غير أعمل غسيل أموال؟ ده كمان غلوة. بيحكوا لي صار كتير مدني زيادة عن اللزوم. أنا بحس حالي لما أحكي بالقال وقلنا لوزي زي بطكين، يعني بحس القال والقلنا من اللوز بيطلعوا. أما كانوا كنا ها قشطياتنا وقهواتنا. والله شوف شفة قبل ما نروح هناك، لأني خايفة كب، يعني ما حد يشرب غيرنا قهوة. بنات حاسة حالي نحفانة اليوم، كنت بدي هيك صحيت من النوم لقيت حالي نحفانة، بنطلوني ما كان يسحول، فجأة صار يسحول. شفتي؟ ضحطي؟ اقسم بالله هذا اللي صار معي اليوم. حكيت انا ميزاني ب 24 شهر يا بنات، عشان بدنا نعمل كيكة اذا وصلت 90. بدي اعمل كيكة، بدي اعمل post و reels، بدي اكسر الدنيا. من زمان ما شفتش هذا الرقم يا بنات. ب 24 بكون خلصت امتحانات ال final كلها. لا ما هو يعني تسعينات، قصدي انه انزل عن 100. انا لما هذاك الشهر كنت 100 فكرة، 100 وشوي. فالمهم بس انتوا لما تشوفوني ما بتصدقوا، يعني على الواقع لسه غير الصور. المهم يا ستي العزيزة، على الواقع انحف. كلهم على فكرة بيشوفوني بيحكوا لي على الواقع انحف. الكاميرا بتنص 5 كيلو يا بنات. شوف بلكي تذكرت، يمكن عشان مش مصحصحة. ثقيلة يا ويل قلبي، ما نزلت على بطني. انا القهوة ما بتنزل على بطني، تفكروا وين بتروح؟ على قلبي بتروح، بتضخ دم دغري. بانه انا بخلص final وبجيب لي كيكة وبحتفل ب 30/6 يا بنات عيد ميلادي، عشان تحكوا لي كل عام وانتم بخير. بصير عمري 35 بالضبط. كبرنا. ف يعني بكون عيد ميلادي ونهاية الامتحانات ال final، بكون هيك احتفالين باحتفال مع بعض. بس شو نسوي؟ هذه حركة جديدة ما كنت أعملها. نحط الغلاية عشان نجدد. هذا ما بالراس لكم الصراحة، اتيكيت ما اتيكيت، هذا اشي راجع لكم، بس هذول الفنجان ما بيعبوا الراس.